بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. الآيات من سورة الأعراف. وقد مضى أن هذه السورة كلها من القرآن المكي، مكية بتمامها. ومن قال من أهل العلم بالتأويل إنها جميعها مكية إلا قول الله تبارك وتعالى فيها: واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إلى قوله: وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. وأخرج هذه الآيات الحقيقة أخرجها من سياق السورة، وسياق السورة في هذا الموضع في بني إسرائيل. قلنا إن هذا القول ليس بصحيح، لأن ظن أن هذه الآيات إنما نزلت يعني في المدينة لأن فيها سؤال اليهود، واليهود لم يكونوا بمكة وإنما كانوا بالمدينة. هذا من الظن وليس صحيحا. فقول الإمام ابن عباس رضي الله تعالى عنه بأن هذه السورة كلها مكية. ومن قال بأن هذه الآيات مدنية بناء على هذا يعني الظن عنده، وهذا الظن ليس بصحيح، لأن المعركة مع اليهود ودعوة اليهود إلى الإسلام إنما هي من بدء دعوة النبي صلوات الله وسلامه عليه في مكة. فإن النبي قد جاء برسالة إلى العالمين، عالمية الرسالة من مكة وليس من المدينة عندما كان اليهود وجود في المدينة فبدأ النبي يدعوهم. لا، النبي قيل له صلوات الله وسلم وأنزل عليه قول الله تبارك وتعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. وهذه النذار للجميع: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. قد كان إعلان النبي أنه رسول الله تبارك وتعالى إلى العالمين من مكة، إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمون نبأه بعد حين، في سورة صاد السورة المكية. فنزل إعلان الله تبارك وتعالى رسوله بأنه رسول العالمين إلى كل شعوب الأرض، إلى كل الأمم. إكفار اليهود وإكفار النصارى جاء من أول بعثة النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. ثم إن الحوار والنقاش مع اليهود ومع النصارى تواصل، سواء كان عن طريق مشرك العرب الذين كان اليهود يتصلون بهم ويأتون بهم ببعض الشبهات التي يقابلون بها النبي صلوات الله وسلامه عليه، أو سواء كان مباشرة بين يعني من يؤمن بالنبي صلوات الله وسلامه عليه ومن يكون في هذه الأصقاع. فإن خبر النبي بمجرد ظهوره في مكة انتشر في كل مكان وبدأ تتفاعل
كل من في الجزيرة بل من خارج الجزيرة بدعوة النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. مضى في هذه السورة أن الله تبارك وتعالى بدأها بهذه الحروف المقطعة ألف لام ميم صاد، ثم توجيه إلى هذا الكتاب: كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. ثم أمر من الله تبارك وتعالى للعباد بأن يتبعوا هذا الدين، أمر صريح، وألا يتبعوا من دونه، ثم تهديد بعد هذا الأمر. قال جل وعلا: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. لعل اختيار هذه الحالة إقرار القرى التي أهلكها الله تبارك وتعالى على نفسها بأنها كانت ظالمة وقت نزول العذاب، يعني لم يعترفوا بأنهم كانوا ظالمين إلا عندما جاءهم العذاب وآتاهم العذاب. الله أخبر بأنه أتاهم العذاب في هذا الوقت، وقت راحتهم واسترخائهم. فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فأقروا على أنفسهم. قال جل وعلا: فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. ثم قال جل وعلا: فلنسألن الذين أرسل إليهم. باللام الموطئة للقسم يقسم الله تبارك وتعالى بأنه سيسأل الذين أرسل إليهم وهم كل الأمم، وذلك أن الله لم يخلي أمة من نذير، وما من أمة إلا خلا فيها نذير. ولنسألن المرسلين، سؤال يتم به الإقرار في هذا الموقف العظيم. فالرسل يقرون بأنهم قد بلغوا رسالة الله تبارك وتعالى مع تفويضهم يعني أمرهم كله إلى الله تبارك وتعالى، وهؤلاء يعني الأمم لا يفيدها إنكارها أنه لم ترى نذير، فإن كل الشواهد قائمة أنه قد جاءهم النذير وقد أقيمت عليهم الحجة. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم كل أخبارهم كل ما صنعوه في هذه الأرض وما كنا غائبين فإن الله تبارك وتعالى على كل شيء شهيد. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. ثم قال جل وعلا: والوزن يومئذ الحق. الوزن للأعمال يومئذ، في هذا اليوم، يوم هذا السؤال وهو يوم القيامة، الحق، يعني لا ظلم فيه، فهو وزن قائم بالحق ولا ظلم في هذا الوزن من الله تبارك وتعالى، وكذلك يعني الميزان كله قائم بالحق. ثم قال جل وعلا: فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. يعني هذه نهاية الوزن. هناك من تزيد حسناتهم على سيئاتهم ومن تنقص يعني حسناتهم عن سيئاتهم. فمن ثقلت موازينه من العباد الذين يوزن لهم، وهنا ثقلت موازينه، الموازينه هنا المراد بها أعماله التي توزن وكانت ثقيلة، فأولئك هم المفلحون. أولئك بالإشارة للبعيد تعظيما لهم، أولئك هم المفلحون. وهم المفلحون أخبار بالجملة الاسمية التي هي مستقرة في الإخبار، هم المفلحون. والفلاح هو الفوز بالمراد الأكبر وحصول يعني غاية المنى. فهذا الذي أفلح فاز بمراده الأكبر، وقد أخبر سبحانه وتعالى بأن هذا الفلاح هو النجاة من النار وحصول رضوان الله تبارك وتعالى والاستقرار في جنته جنة الخلد. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. خفت موازينه
لم يكن له يعني عمل صالح يوزن وكثرت سيئاته، فأولئك الذين خسروا أنفسهم. الخسارة هنا هي خسارة النفس، والإنسان قد يخسر شيء مما يملكه أو ما يملكه وتبقى نفسه، وهذه خسارة جزئية. ولكن أن يخسر الإنسان نفسه فهذا هو الخسران الأعظم. الخسران الأعظم أن يخسر الإنسان نفسه. وخسارة النفس في الآخرة إنما يكون بإيرادها العذاب، فمن أورد نفسه العذاب فإنه قد خسرها، وذلك أنها لا تحيا في هذا العذاب حياة تنفعها، ولا تموت موتا تستريح به، كما في قول الله تبارك وتعالى: إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. لا يموت فيها موتا يستريح من العذاب، ولا يحيا حياة تنفعه، بل يبقى معذبا أبدا. فأولئك الذين خسروا أنفسهم، قال جل وعلا: بما كانوا بآياتنا يظلمون. السبب الذي من أجله خسروا أنفسهم أنهم كانوا بآيات الله تبارك وتعالى يظلمون. بآياتنا المقروءة المنزلة، فهذه كلمات الله تبارك وتعالى المنزلة على عبده ورسوله محمد آيات، لأن كل جملة منها شاهدة بأنها من الله تبارك وتعالى. وقد تحدى الله تبارك وتعالى يعني العالمين أن يأتوا بسورة من مثل سور هذا القرآن. فهي آيات، الآية هي العلامة واضحة على أنها من الله تبارك وتعالى، يعني ظرفها وكلماتها وكذلك مضمونها. فإن كل من فكر في مضمون هذا القرآن علم أنه من الله تبارك وتعالى. قل إن اجتمعت الإنس والجن على يأتوا مثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. يظلمون، ظلم وضع الأمر في غير محله. أولا، فأول ظلم لهم هو الجحود. بدل أن يضعوا ويكون موقفهم تجاه هذه الآيات هو قبولها والعلم أنها من الله تبارك وتعالى والإيمان بها، جعلوا الجحود محل ذلك، وضعوا الجحود والتكذيب والرد محل التصديق والإيمان والقبول والعمل به. فلظلمهم بآيات الله تبارك وتعالى كان هذا الأمر. فهذه هي قاعدة الحساب عند الله تبارك وتعالى. ولما كان الكافر ليست له حسنة ممكن أن توزن، فإنه لا ميزان له، وذلك أنه قد جاء ولا حسنة له، كما قال تبارك وتعالى: فلا نقيم له يوم القيامة وزنا. ما يقام له وزن على ظاهر هذا أنه لا ميزان له، لأنه لا حسنة له، أو لا نقيم له وزنا من باب يعني لا قيمة له، فلا يعني منزلة له عند الله تبارك وتعالى. إذن الآن أمر من الله: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم، تذكير بأن القرى التي أهلكها الله تبارك وتعالى لم تعترف بظلمها إلا يوم الهلاك. بعد ذلك بيان الموقف الذي سيكون عليه الحال يوم القيامة، أن الحساب عند الله أنه سؤال للجميع، الجميع سيسأل، الذين أرسل إليهم والمرسلون. الوزن عند الله تبارك وتعالى بالحق، كل إنسان سيوزن يعني عمله، فمن ثقلت موازينه فهذا الذي أفلح، فاز بالمطلوب الأكبر. والذي خسر في هذا الميزان ونقصت حسناته عن سيئاته كان هذا هو مصيره، خسر نفسه، وذلك أنه أوردها النار حيث لا موت ولا حياة. ثم شرع الله تبارك وتعالى بعد ذلك، بعد هذا الإجمال، شرع الله تبارك وتعالى في التفصيل ودعوة عباده سبحانه وتعالى إلى دينه. فقال جل وعلا: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد مكناكم في الأرض، يؤكد الله تبارك وتعالى لعباده سبحانه وتعالى وأنه مكنهم في الأرض.
مكنهم في الأرض بأن أحياهم فيها وجعلهم متمكنين فيها. والتمكن هو أن يكون الإنسان يعني في مكنته معتمد على أسباب عظيمة تمكنه من الحياة وتعينه وتجعله قائما مستقرا. فالتمكين في الأرض أن الله تبارك وتعالى جعل هذه الأرض مستقرة، بسطها على هذا النحو، أقام ما أقام فيها من ما يعيش عليه الإنسان، سهل أرضها، أجرى أنهارها، أنزل أمطارها، أخرج ثمارها، جعل الإنسان مسلط على خيراتها وعلى سننها، يستطيع أن يبني، أن يسكن، أن يركب فوق بحارها ومحيطاتها، أن يستخرج ما في باطنها. فهذا تمكين، يعني مكننا الله تبارك وتعالى من الأرض، من استغلال ثرواتها، من استغلال إمكانياتها بما ذكره الله تبارك وتعالى فيها. ولقد مكناكم في الأرض، أنتم المخاطبون هم البشر من بني آدم. ثم قال جل وعلا: وجعلنا لكم فيها معايش. جعلنا خلقنا وصيرنا كذلك فيها، في هذه الأرض لكم فيها معايش، يعني الأسباب التي تعيشون بها. والإنسان يعيش بالطعام وبالشراب وبالكساء وباللباس وبصنوف يعني ما خلقه الله تبارك وتعالى في هذه الأرض. فجعل الله تبارك وتعالى الإنسان فيها معايش، أنعام يعيش بها، هذه يشرب لبنها ويأكل لحمها ويفترش جلودها ويلبس صوفها. فهذا باب الزراعات وما فيها، الصناعات التي علمها الله تبارك وتعالى الإنسان ليصنع، من الإبرة الصغيرة إلى الآلة الكبيرة، معايش. يسر الله تبارك وتعالى لعباده في هذه الأرض طرق الأسباب التي تجعله يحيا ويعيش في هذه الأرض متمكنا فيها. قال جل وعلا: قليلا ما تشكرون. قليلا ما تشكرون. قليلا يعني شيء قليل هو الذي تشكرونه، إما للعباد وقليل من عبادي الشكور، وإما شكر العبد أيضا، يعني الذي يشكر فشكره قليل لنعم الله تبارك وتعالى، يعني غير مكافئ وغير موازي، بل غير يعني لا يقابل نعمة الله تبارك وتعالى بما يجب عليها من الشكر. الشكر أصله في لغة العرب هو الزيادة، والمقصود من شكر العبد لربه سبحانه وتعالى لا أن يزيد على إفضاله بإفضال، وإنما المطلوب من العبد نحو نعمة الله تبارك وتعالى أن يقر يعني بنعمة الله تبارك وتعالى بقلبه، فيعترف بأن هذه النعمة منه، أن يصرفها حيث أراد خالقها سبحانه وتعالى، فيصرفها في النحو الذي يعني أراد الرب تبارك وتعالى أن يصرفها فيه سبحانه وتعالى. الأمر الآخر أن يلهج لسانه بالثناء على الله تبارك وتعالى وبشكر الله جل وعلا على ما أنعم عليه. وقد أخبرت تكفل سبحانه وتعالى قال: لئن شكرتم لأزيدنكم. فهذه معاني الشكر. الشكر اعتراف قلب، ثناء على الله تبارك وتعالى باللسان واعتراف بهذا، سير في نعم الله تبارك وتعالى على النحو الذي يريده جل وعلا. فشكركم أيها العباد قليل، أو قليل من العباد من يشكر الله تبارك وتعالى على ما أنعم عليه، والكثير يتقلب في هذه النعم وهو جاحد لنعم الله تبارك وتعالى، منكر لفضل الله تبارك وتعالى. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. تذكير أيضا بنعمة الله تبارك وتعالى على عباده منذ أول الخلق، بداية قصة إنعام الله تبارك وتعالى على هذا الإنسان. ولقد خلقناكم أيها الناس.
ثم صورناكم، والمقصود خلقناكم أصل هذه يعني بني آدم، وهو أبوهم عليه السلام، آدم عليه السلام. ثم صورناكم، خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض. ثم صورناكم، صورهم الله تبارك وتعالى، صوره الله تبارك وتعالى، فإنه قد خلقه الله تبارك وتعالى، خلق الله آدم بيديه ثم نفخ سبحانه وتعالى فيه من روح، ثم صورناكم. وجعل الله تبارك وتعالى الخطاب للجميع، والمقصود هنا آدم، وذلك أن هو أصل الخلق، فخلقه على هذا النحو وتصويره هو كأنه خلق للبشر جميعا ولتصويرهم. ثم إن هذا كذلك نفسه يتكرر في كل نفس، فإن الله تبارك وتعالى هو الذي خلق كل نفس من أولاد آدم، وهو الذي صورها سبحانه وتعالى، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. يعني بعد أن خلق الله تبارك وتعالى آدم وصوره سبحانه وتعالى على صورته، قال للملائكة آمرا لهم اسجدوا لآدم. هذا السجود تكريم لهذا المخلوق، لما يعلم الله تبارك وتعالى مما يكون منه وما يكون في ذريته من الأمور العظيمة، النبوة والرسالة والجهاد في سبيل الله والإنفاق والإيمان العظيم. فهو سجود تكريم لما سيكون من هذا الإنسان من المعاني، وكذلك سجود امتثال لأمر الله تبارك وتعالى، أن يمتثلوا لأمر الله جل وعلا بأن يسجدوا لهذا المخلوق. قال جل وعلا فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. يخبر سبحانه وتعالى أن الملائكة كلهم سجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. إبليس رأس الجن، وقد أخبر سبحانه وتعالى بأن هؤلاء الجان خلقهم من نار، وهو لا شك أنه من غير جنس الملائكة، فإن الملائكة قد خلقوا من نور، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم خلق الله الملائكة من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم. فإبليس الذي كان من الجن ولم يكن من الملائكة، ولكنه كذلك توجه له الأمر الإلهي وهو في السماء بأن يسجد لآدم مع الساجدين، لكن إبليس لم يذعن لأمر الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا لم يكن من الساجدين، لم يمتثل أمر الله تبارك وتعالى بالسجود لآدم، فتوجه إليه الأمر الإلهي. قال جل وعلا قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. قال الرب الإله سبحانه وتعالى لإبليس ما منعك ألا تسجد، ما الذي منعك عن السجود؟ إذ أمرتك، حيث أمرتك بالسجود، والواجب أنه ما دام أن توجه إليك الأمر الإلهي أن تستجيب لأمر الله تبارك وتعالى. قال أي إبليس أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. أنا يعني نفسه خير منه، أرومه وجرثومه وأصل. قاس الأمر ورأى بعين نفسه أنه أفضل من هذا المسجود له وهو آدم عليه السلام. قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. وفي قياسه الباطل هذا أن عنصر خلقه وهو النار خير من عنصر خلق آدم وهو الطين، وفي زعمه أن الفاضل لا يسجد للمفضول تعظيما وتكريما له. وهذا يعني من ضلال سعيه ومن طمس بصيرته ومن خذلان الله تبارك وتعالى له. فإن هذا القياس أولا باطل، وإن دافعه لعدم السجود دافع هو الحسد والكبر والتعالي عن أمر الله تبارك وتعالى، وهذا كفر بالله تبارك وتعالى. والقياس من حيث هو قياس باطل،
فإنه القول بأن النار عنصرها أفضل من عنصر الطين قياس باطل، فإن النار حرق وإتلاف ولها منافعها، والطين وإن كان مادة هابطة إلا أنه يعني خيره عظيم جدا، فهو منه الزرع وهو مادة فيها تواضع وخضوع غير الطيش والإحراق. فعلى كل حال قياس باطل ودافع خبيث، فدافعه عن عدم السجود هو الكبر والتعالي عن أمر الله تبارك وتعالى والنشز والحسد، أن يرى هذا المخلوق الذي خلقه الله تبارك وتعالى، وأن يكرم هذا التكريم الذي لم يكرم مخلوق مثله فيما أخبر الله تبارك وتعالى. فأن يكون مخلوق يخلق من الطين وفي وقت خلقته وقبل أن يمضي عليه زمان في الطاعة وفي العبادة وفي الرقي والسمو، قبل هذا بمجرد الخلق تجمع الملائكة كلهم ويؤمرون بالسجود له، كما قال جل وعلا: فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. كل الملائكة، وهذا لم يستثني الله تبارك وتعالى من ملائكته أحدا، حملة عرشه المقربون له، جبريل، ميكائيل، إسرافيل، كل الملائكة. ثم فالملك كله لما يسجد لهذا المخلوق وفي بدء يعني حياته، بل في أول يوم من حياته، هذا أمر عظيم جدا يأخذ الألباب. وقد كان هذا دافعا لإبليس الذي أكل الحسد يعني قلبه على هذا النحو فأبى عن السجود. قال جل وعلا عنه: قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال جل وعلا حاكما عليه: قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. فاهبط منها أمر من الله تبارك وتعالى له بالخروج من الملأ الأعلى ومن هذا المنزل العليا التي كان فيها، والهبوط هو النزول من عل، فنزل من عليائه إلى يعني الأمر الدنيء، أو الهبوط إلى هذه الأرض، فاهبط منها. ثم قال جل وعلا مبينا يعني حكمه لما حكم عليه بذلك، قال فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. فما يكون لك يعني لا ينبغي ولا يصح لك أن تتكبر فيها، تكبر في هذه المكان العالية في جنة الله تبارك وتعالى، في العلو عند الرب تبارك وتعالى. فاخرج، أمر ثاني بالخروج، إنك من الصاغرين، والصغار اللي هو الوضاعة والدناءة، فوضعه الله تبارك وتعالى يعني في محل الذل والقهر، وكتب عليه الصغار، قال فاخرج فإنك من الصاغرين، عكس ما وضع إبليس فيه نفسه أن يكون من العالين ومن المتكبرين. نقف إن شاء الله عند هذا ونكمل في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.